السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم شباب؟ اخباركم؟ معكم سامي او سامي فور جيمر. حبيت اوريكم ذا عالمي في ماينكرافت اللي دايما مثل صور في الانستقرام عنه. الاسم سامي ونواف. هذا هو العالم. بسم الله دخلناه. بدكم تشوفون دروع كاملة او دروع كاملة وسيف، يعني عندي دايموند واجد. هذا جليتش، تبون انزل جليتش قولولي، لان جليتش اتوقع معروف، لان لازم يكون انت ويا واحد نفس الصندوق عاد تدبلون، تغطون كلكم نفس الدايموند ونفس الدايموند نفس الشيء تدبلون. لازم يكون اكثر من 4 عشان هو ياخذ 2 وانت تاخذ 2، يعني تضغطوا تدبل يا ما السفر. يعني الحمد لله جمعنا استكات مثل ما تشوفون استكات يعني بالهبل. يعني اتوانا انزل جليتش مع اصدقائي مع اخوياي يقولوا لي فيلا. وش انزل سلاسل بعد، يعني انزل كلاش اوف كلانس. اللي العاب فلوس لا تقولوا لي، لانه صعب احملها، وبطاقة الايتونز او حسابي مجاني، ما نسوي حساب فلوس. حتى وين كانت حملتها من وايد اسمه محمد، والله نسيت اسمه. إذا كنت تبغى مقطع قل أنا، والله أتوقع اسمه فارس اللي هو. فيلا يلا نام الصبح ننام. أوكي، هذا المقطع. تصل لايك، سكسرايب. كان معكم سامي أو سامي فور جيمر.